وينضم إلينا عبر الأقمار الاصطناعية مباشرة من اسطنبول الإعلامي المصري سيد معتز مطر الذي أطلق حملة اطمن أنت مش لوحدك. أهلا بك سيد معتز معنا. سيد معتز، في البداية يعني ما هو رصدكم للحملة؟ يعني كان البداية صافرة إنذار، الآن نوبة صحيان، كيف رصدتم تفاعل الناس مع هذه الموجة الثانية؟ تحياتي لحضرتك وللمشاهدين الكرام. عايز اقول لك انه ما اعتقدش ان المهم اطلاقا في هذه اللحظات رصدنا احنا. الاهم هو هذا الشعور والذي ينساب بنعومة فائقة يوم بعد يوم في اذهان وفي وجدان الشعب المصري. أي حد متابع سيعلم تماما من الحوارات أن صوت الصفارة لا يمكن تجاهله. صوت هذا الضجيج لا أحد الآن يستطيع أن ينكره. لا يوجد في مصر من ينكر هذا الضجيج. خليني أقول لك، لو حابين نتعامل بالدلائل، كان في جملة مشهورة الغاندي بستخدمها وكلنا عارفينها: في البداية سيتجاهلونك، ثم سيسخرون منك، ثم سيحاربونك، ثم ستنتصر. هذا النظام في الفعالية الثانية بس في أقل من أسبوعين ذهب حرق 3 أشواط من المعادلة والتي تحدث دائما مع الثورات أو مع أي انتفاضة أو هبة شعبية. التجاهل عدى بسرعة والسخرية، ودخلوا في مرحلة الحرب، والحرب بدت واضحة للجميع. النظام وصل لمرحلة صعبة جدا في 48 ساعة الأخيرة عندما لجأ للورقة الأخيرة، وتحدثت عن هذا طويلا بالأمس، وهي ورقة الرياضيين. الرياضيين يا صديقي هم ورقة أضعف أوراق التي يستخدمها النظام. ليه؟ لأن لاعب الكرة ليس زي الفنان أو المغني أو غيرهم من الموهوبين في الفن اللي بيسيطر النظام على أرزاقهم في هذه الأيام، لأنه أغلق عليهم كل النوافذ. اللاعب الكرة التعامل معه صعب. هم لجأوا لهذه الورقة لدرجة أنك تفاجأ برئيس اتحاد الكرة المصري في عنوان رئيسي في كل الجرائد بيقول لك: لدي تقارير تؤكد أن هناك ثورة ثالثة في الطريق. ما علاقة السيد رئيس اتحاد كرة القدم المصري بثورة ثالثة في الطريق؟ ما علاقة أن يتعمل بروموهات للاعبي الكرة اللي لموهم على عجل عشان يقولوا للناس ما تنسقوش ورا أي حاجة؟ ما علاقة أن يكون في مؤتمرات صحفية زي اللي اتعملت امبارح في اتحاد الكرة، واطلب من الجميع تكرما انه يراجعوا نبرة الصوت اللي كان بيتكلم بيها واحد من اصعب والشخصيات حقيقة اللي مرت على الحياة الرياضية والنيابية والقضائية في مصر، ونشوف تون صوته حقيقة منذ أيام قليلة وتون صوته بالأمس، ونفس هذا التون الصوت المرتجف والخائف كان نفس التون الذي استخدمه واحد من أذناب النظام في الإعلام الشهير بالمخبر. أعتقد أن ردود أفعال ما يحدث على الأرض وفي السوشيال ميديا نستطيع أن نرصدها في عيون وأقلام وشاشات النظام.